نزيد نعطيك حاجة معلومه. الشعب المغلوب عليه في العاصمة عنده سور داير به. حتى الاجنبي كي يجوز ما يشوفش تلك الصور. عجيب. كي تدخل تشوف صور شباق، ياك الصور مخدوم شباق، فاهم؟ تشوف النقاط، تشوف كذا. تدخل مور السور هذاك، العبودية باتم معنى كلمه. ناس تغيظ، ناس تغيظ، ناس زين نقول لك، ناس تغيظ، ناس تغيظ خو. الناس تطمع في هذيك الاسوار مبنيه، سواء كاين اللي ديال الموحدين، كاين اللي من العهد المريني، كاين اللي من العهد المرابطي. حنا عندنا الصراحه، عندنا هادو في الجزائر باش الناس يديروا الاسقاط، عندنا بخلاوهم لنا الرومان. كاينين مثلا في تبسه، كاينين في ميلا. هو سور يجي محيط بالمبقى كما خلاوهم الرومان، يكثر خيرهم على كل حال، وخلاوهم تسمع محيط بالمدينه، حصن من اجل حماية المدينه، ويجي سور عادي ولا كما موجودة لكن مثلا بحال مثلا الصويره او زايله كان وحدين من الوقت نتاع البرتغال، اسوار من الوقت البرتغال. ولكن الاغلبية مثلا ديال المغرب كاين القصبات اللي كان دارهم المولى اسماعيل، وفي وسط منهم كاينه المدينه، يعني المدينة القديمة قبل ما يتبناو المدن الحديثه، والمدينة القديمة كيما اللي في مكناس هذاك كيفاش تقولوا الهديم هذاك ولا يخي داير هكا. voilà، او المدينة القديمة نتاع فاس او وكيكونوا عندها مجموعة من الابواب، فهمتيني؟ كيكونوا دوك الابواب. لا لا لا، بناهم العاهل المغربي محمد السادس باش يغطي على الفقر الموجود في الرباط وفي مراكش. رانا هذه سمعتها قبيله، راه يلاه صورت عليها فيديو دابا، جات لقيت كتهضر عليها. donc قلت لك اشوقي هذوك، وكانوا كيتسدوا البيبان تاع ديك القصبه. بحال مثلا عندنا في واحد هذا في السلا كيقول لك السلاويين كيحماقوا ورا العصر. ماشي كيحماقوا، غير كتأذن العصر، كيصليو العصر، كيجيو كيجريو قبل ما يتسد الباب ديال ديك القصبة باش ما يبقاوش على برا. فكيشوفوا دوك السلاويين خارجين من الجامع غاديين كيجريو يدخلوا للمدينة القديمة باش ما عنده يتسدش. وقت محدد يتسد فيه، تسمى عنده وقت. شحال هادي، لا شحال هادي. عاد في ديك الوقيته اللي كان في الوقيته نتاع المولى اسماعيل. ولكن من بعد تحيدوا دوك الابواب نتاع القصبات، بحال دابا قصبه الودايه في الرباط، وما ادراك ما قصبه الودايه، كاين البلاصة اللي كيبينوا فيها دوك الديور كاملين بالبيض، ديور حادرين بالبيض، بحال في اليونان، راه كتدخل من القصبه. دركا هو est-ce que كاين، هو يقصد درك، انا حاب برك هذا المختل العقليا، est-ce que كاينه بنيه، هو يقصد درك السور هذا يفصل مع سلا، c'est ça؟ لا، دابا هذاك السور كيحاوط المدينة القديمة كامله. يعني منين تبنى المدن الجديدة في المغرب او المدينة مثلا الرباط، ناخذ غير الرباط، كانت الودايه، قصبه الودايه وقصبه شاله. منين تبنات الرباط الجديدة هكا ب les gares ديالها بهذا، بقات المدينة القديمه، يعني ما هدموش السور باش يشركوا المدينة القديمة مع البني الجديد. بقات المدينة القديمة محافظة على الطابع ديالها. هي فين كاين الرياضات مثلا، دوك les riads، دوك les hôtels riad وداك الشيء، راه كتلقاهم في هذا ما وراء هذاك السور. يعني الداخل من برا كتبان لك البني بسيط، ولكن ملي كتدخل داخل كتلقى قصر، كتلقى رياض. خصوصا مثلا القصبات اللي تبناو في العهد نتاع المرابطين، لان المرابطين كانوا زاهدين شوية وديانين، فما كانوش كيبغيو البهرجات تبان على برا. كتبان لك الدار من برا هكاك مبني، ما فيه لا زواق لا حتى شي حاجه، ولكن كتدخل داخل راه كتلقى جرادي، قصار. والسوق هذاك العتيق هذاك جاي داخل ولا خارج السور؟ المدينة العتيقة في وسط السور. وفيها السوق هذاك تاع الرباط اللي فيه الشيء تاع بكري وكلش وفيها تما. السوق. لا، دابا كاين بلاصة مثلا اللي ما فيهاش السوق، بحال الشكل ديال قصبه الودايه. قصبه الودايه فيها غتلقى فيها داكشي نتاع l'artisanat، غتلقى les tableaux كيتباعوا، غتلقى des cafés traditionnels هكاك اللي كيطلعوا على البحر. غتجي مثلا الجهة ديال الكزا، تما فين كاين السوق، كاين السور الموحدي، وكتدخل من الباب نتاع الكزا كاين السوق كيتباع تما فين كاين مالين بوجغلولو، مالين الطاطا، مالين الشوا، مالين les sandwichs، كاع ديك مالين الماكلة الشعبيه. ما خلات عليكم تاكلوا بوجغللو، قال لك غطوا غير هو بوجغللو، كيفاش تاكلوا بوجغللو؟ تما كاين street food، يعني كاين حتى داك اللي كتقولوا له نتوما بوزلوف ولا هذا، المهم كلشي، اي جميع الانواع تاع street food او حتى داك اللباس وهذا اي حنا حاجه. حنا بوجغللو ماشي street food، حنا بوجغللو ياكلوا غير القيادة وكذا. ماشي بوجغللو الاخر، بوزلوف. بوزلوف حنا راه حاجة كبيرة عندنا. لا، حنا داخل في street food، غتلقاه في كاع الاسواق الشعبية كيتباع. ثاني فاس la même chose، مراكش ثاني كاينه المدينة القديمة ديالها حتى هي محاوطه بالسور، والمدينة الجديده، يعني ملي كتدخل من باب من السور كتلقى المدينة القديمه، وتما كاينه الاسر القدام، يعني اللي الاصليين ديال هذا في برياضاتهم بخيرهم، وكاين البياعه والشرايه، لان مادام مدينة قديمة راه فيها اسواق شعبيه. وكتبقى المدينة العصرية على برا، لان ما هدموش السور القديم، حافظوا على ذاك التراث، حافظوا على ذاك الموروث التاريخي، ما غيهدموش باش يشركوا المدينة الحديثة مع المدينة القديمه. بقات المدينه، فهمتيني؟ Oui, فهمت. والمدينة القديمة ما كتدخلش ليها en voiture لان الدروبه ديالها ضيقين، صغار، ما كاينش منين. لا، parce que ما عندكمش الطرقات وما كنتش معبدين الطرقات وعايشين في القرون الوسطى حسب الصحفي تاعنا. لا، ونقيين. Il suffit de taper مثلا قصبة الودايه، غتشوف الودايه كيفاش دايره، كيفاش منظمه، كيفاش حتى الديور ولا لون uni، والدولة اللي صبغاتهم من داخل، يعني داخل السور، الدولة اللي صبغات هذوك الديور بالبيض وحدات اللون، يعني ماشي الناس اللي صبغوا، الدولة اللي قامت بالاصلاح ديال الودايه باكملها، ديال قصبة الودايه، وعطاتها هذاك المنظر كاملين، الديور ديالها في البيض، يعني ولات واحد كتدخل ملي كتدخل من السور كتلقى كلشي البنايات حاضره، يعني un étage، deux étages، وكلهم بالبيض. لا، احنا انا نحب المقارنات. احنا في الجزائر ما نسبغوش ونحطوا عجله مطاطيه فوق السطح باش ما يضربوش بعين، ما نسبغوش حنا. و justement دابا في العهد ديال الموحدين ما كانوش كيزوقوا الديور من برا. مثلا غتمشي هذا في العهد ديال المرابطين، هذا ما كانوش كيزوقوا الديور من برا، كتلقى الدار simple من برا، ولكن كتدخل هي هو مثلا ملي غيدخل القصبة او المدينة القديمة او ما وراء السور، غيبان ليه البني متواضع، ما كيبان والو، غير السراجم، الباب نتاع الدار وصافي، ولكن شنو كاين لداخل ما معروفش. يعني ما كاينش décoration من على برا باش تبين راه هذا لاباس عليه ولا هذا، حيت كانوا الناس في ديك الوقيته داك الزهد وديك الدين وهذا، ان ما خصناش نبينوا شنو الخير اللي عندنا احتراما لجيراننا اللي يمكن واحد ما عندوش ولا الاخر، فهداك الشيء كتلقى. contre انا شفت شوية نهار يصوروا لي ولا الاسواق تما، الحالة مهما كانت تبقى عندها واحد الاطار، بصح كل شيء في مكانه، الدنيا نظيفه. لا، ما كانش الشيء هذا اللي قاعد يهضر عليه. انا الشيء اللي قاعد يهضر عليه برك حاب نعرف منين جا. كاين، شوف، هي ما غنقولوش ما كاينش ناس تجار، ناس بيع وشري، وكاين ناس بيع وشرايه على قد الحال. هذا داير كيبيع على داير هذا سميتو طبله، كيبيع سميتو اغرار اللي هي كما كتقولوا انتم بوجغلولو، اولا كيبيع des sandwichs هكا كبده. بوجغللو مش حاجة يتعايروا، بوجغللو راه من الفرنسيين يحلموا، en plus c'est cher شوية هنا في اوروبا، في فرنسا. voilà، donc هو هذا السيد هذا كاين، حيت مثلا في الرباط عندك الكزا داير به السور اللي هو السوق نتاع الكزا، الملاح اللي هي في كانوا الديور نتاع اليهود، تا هو داير به السور اللي كيتسمى الملاح، تا هما البني القديم نتاع ملي كانوا les juifs، هذاك اللي سميتو الملاح، تا هو داير به السور، تا هو فيه السويقه، فيه الناس كتبيع، الناس كذا على قد فاش الحال. يقولوا ملاح على هذيك الكارتونو ولا في اي كل مكان؟ بلاصه. يكون؟ اي بلاصه. اي بلاصه. اي بلاصه، quartier نتاع les juifs سميتو الملاح. donc الكزا داير به السور. غتمشي تاني للجهة نتاع باب شاله او هذا القصبة نتاع شاله، تاني داير بها السور، وشاله هي فين كيديروا دوك les spectacles، هذيك فيها واحد les jardins كبار فين كيديروا les spectacles. يعني كل بلاصة داير بها سور انا كنهضر مثلا على الرباط اللي كانوا فيها هما، كل بلاصة داير بها سور عندها طابع مختلف على بلاصة واحدة اخرى داير بها السور. غير هما القصبات c'était حماية كان حصن او un château fort اللي كيحمي الناس، بحال مثلا في l'Europe ولا هذا، فكاين des châteaux forts وكاين السكنات لداخل وسط هذاك le château fort، بنفس ال principe، يعني ماشي عزلوا الفقراء وداروا لهم داك السور. لا، هو راه قانع بانه هذا بني لذلك الغرض، قال لك راه بناوه تسمى باش يعزلوا الشعب على كذا، هو حطوا درك هذا راه تبنى جديد ولا quoique. في وسط الكلام قال لك بصح باهي السور، عجبو السور صراحه. السور قديم وتم الترميم ديالو. نزيدك مثلا السور ديال الموحدين اللي وصل حتى la gare نتاع Rabat-ville، هذاك مسجل في اليونسكو شوقي. ايه، تما هو اصلا ما من كاين واحد القضية راه هضرتي عليها تاع انه باش يبني ولا باش الاخر، القضية مقننه جدا، يعني ما تقدرش تبني هكاك لو كان دير يعني تعديلات حضارية ولا وتكون بجنب السور، معناتها كل شيء عنده واحد الضوابط. نتاع الرباط موقفه لان قاسوا السور ديال الموحدين اللي مسجل، فكيحاولوا دابا يديروا architecture جديدة او تصميم جديد باش عاد يكملوا الاصلاح نتاع la gare ديال المدينه. donc هذا ما كان شوقي، انا طلعت غير باش نشرح لك هذه القضيه. شكرا نرجس، ولو حنا ما لو كان خليتي السيد يخرط بكل حريه، علاش عطيتينا الواقع؟ لا، دابا انا غير مش كنت كتسائل شنو هو، قلت نطلع نشرح لك بعدا شنو هو هذا باش تفهم الكارثة شنو هي، ان هذاك راه تراث، هذاك السور تراث، وهذيك المدينة قديمة حتى هي كتراث، كيجيو لها les touristes، فيها l'artisanat، فيها الناس، فيها تما فيك شوقي، تما فيك كاين الرياضات اللي كيجيو لهم les étrangers من جميع انحاء العالم باش يكريو فيهم. لا، السور درتو باش الناس كيديروا ال footing ما.